السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خوتي دايرين بخير؟ كلشي مزيان الحمد لله. غير كما وعدتكم انه غندير لا كوريكسيون ديال الكويز الثاني ولا كوريكسيون ديال الكويز الثالث. سي فغي انه درتو، هو كما كتشوفوا معايا انني درت في الفوندغودي 1 نوفمبر 2019، وراه دوزت جبت 20 على 20، وراه عندي لا كوريكسيون ديالو غادي ندير دابا هذا الفيديو هذا على الكويز الثاني، ها هو باش نتوما تجيبوا فيه 20 على 20. ولكن غير بشرط انه في الكويز الثالث، ها هو راه درتو حتى هو الكويز الثالث حتى هو درتو ودوزتو ميركودي 6 نوفمبر 2019 يعني اليوم، وجبت فيه حتى هو 20 على 20. ولكن هذا الكويز الثالث راه ما غاديش نلوحوه الخوت حتى تفاعلوا مع القناه، انه القناه دابا تقريبا وصلت 300 مشترك، تلحق 1000 مشترك. وبالتالي ما تنساوش زر الاشتراك وزر الاعجاب في القناه وزر المشاركه هذا الفيديو هذا مع الزملاء ديالكم، باش ان شاء الله باذن الله تعالى ملي يوصل هذا الفيديو هذا ديال الكويز الثاني واحد نسبه المشاهده مرتفعه وواحد نسبه الاشتراك مرتفع، قبل ان شاء الله 13 اللي هو اخر اجل فاش غيتسد الكويز الثالث، غادي نلوح لكم هاد لا كوريكسيون ديال سميتو ديال الكويز 3 ليكم نتوما باش تجيبوا 20 على 20. ولكن ما تنساوش تشتركوا في القناه وتفعيل زر الاعجاب. باش ندوزو دابا الشرح او التصحيح ديال هذا الكويز جوج بعد هذا الاعلان ان شاء الله. السلام عليكم، رجعنا لكم الاخوت من بعد هذا الاشعار. هذا قال لك ان بو لوكيب دو كو امبورطون بور شوازيغ ان ريبونس. قال لك اسيدي ان بو لوكيب امبورطون بور سي بري يعني هذا se préparer au examen. Relier chaque connecteur logique de sa fonction pour terminer. Connecteur logique. Au moment pour terminer غتكون في expliquer. هنا notamment غتكون فيه organisation organiser puisque غتكون فيه la cause وفي لو مومون او غتكون فيه ديال لو طون. avec le tableau et graphique représentant un moyen efficace pour visualiser les données chiffrées. Free, c'est vrai, راه كاينه في الكود. قال لك اسيدي à quoi sert l'introduction générale d'un cours magistral. يعني هنا ان كور جينيرال يعني غيكون فسميتو بريزونتي لو بروغرام جينيرال، يعني غيكون بريزونتي لو بروغرام جينيرال. هنا سيدي قال لك fit correspondre chaque expression avec sa fonction. on va travailler sur يعني غتكون في سميتو باش نشوف on va travailler sur اييه كاينه on va travailler sur quoi qu'il en soit. on était arrivé en seconde lieu je veux donner une analyse en seconde. هنا اييه هنا غتكون فيه en seconde lieu غتكون on travaille sur غتكون فيه annonce quoi qu'il en soit غتكون فيه conclusion. on était arrivé là
on était arrivé là qu'on fait rappel. Ou en second lieu غتكون فيه transaction. بقات لينا transaction غنديروها فيه. غنديرو suivant. قال لك اسيدي il est indispensable pour un étudiant de pratiquer la prise de notes pendant un cours magistral. يعني فري يعني من الضروري دير تنوطي الملاحظات ديالك داخل الكور داخل المحاضره ديال الاستاذ حيت غتنفعنا بزاف. كنديرو continue ولا suivante. Faites correspondre chaque expression avec sa fonction. On y reviendra aujourd'hui. On y reviendra aujourd'hui. يعني هنا غتكون فيه annonce. هنا غتكون فيه annoncer. Encore une fois. Encore une fois. غتكون فيه rappel. غتكون فيه هنا en définitif. غتكون فيه conclusion. هادو راه كاينين الخوت فسميتو في الكور كاينين فيه فواحد لو طابلو وبالضبط الا دخلتوا لي كور ماجسترا غتلقاو هادو فواحد لو طابلو قال لك دون زوتر اوردر ديدي غتكون فيه ترانزاسيون هادو راه كاينين في لي كور كاملين يعني غير الا قلبتوا في لي كور غتلقاوهم ديال لي كور ماجسترا قال لك فيت كوريسبوندر شاك اكسبرسيون افيك سا فونكسيون cela celui qu'on avait utilisé cela celui كذاك فين كاع كاين هاد celui le cours magistral on fait ايه صراحة انا الخوت عندي هادشي celui اش كاين فيه conclusion celui غتكون فيه rappel هنا تو كونت فيه te compte fait conclusion dans le même ordre d'idée transition enfin là pour aujourd'hui on va terminer غتكون فيه annonce انا راه نفس الاسئله غير واحد لا ميثود ديال الترتيب ديال سميتو ديال لي كيسيو هي اللي كتغير قالك pour bien comprendre un tableau ou un graphique il est obligatoire de commencer par l'analyse du titre يعني فغي راه كاينه في لي كور غير الا قلبتو في لي كور غتلقاوهم الخوت قال لك اسيدي فيت كورسبوندون chaque expression avec sa fonction pour tu dire عفوا كاين هذه مشات pour tu dire pour tu dire donc pour transaction اللي كتشدي هي pour tu dire غتكون فيه conclusion غتبعها pour je vous donnerai une analyse غتكون فيه annonce je vous donnerai غتكون فيه annonce par ailleurs غتكون فيه transaction وشوا هنا غتكون فيه شكون اللي بقى لينا غابيل غتكون فيه غابيل فسميتو سكو هي هذيك كنديرو كونتينيو قال لك غولي شاك كونيكتور لوجيك sa fonction هنا sa fonction en fait تندي هنا en fait يعني هاد en fait هي راه باينه في لاكوز دو سورت كو غتكون فسميتو كونسيكونس هادو راه لو كونيكتور لوجيك اوبوزي هنا غتكون فيه choisir soit كنديرو suivante on va reprendre rappel on va reprendre غتكون في annonce aujourd'hui donc terminé غتكون في annonce هادوك هاد جوج عاوتاني غيكونوا في rappel
نديرو suivante. قال لك que les formes lui répondent de passé composé a dit plus que parfait. Le traitement d'un polycupé de cœur est faire هادو étape يعني هنا faire des fichiers de lecteur غتكون étape 3. aller plus loin غتكون étape 4. هذه étape 1. réviser ces fichiers غتكون étape 5. ou lire les cours entiers غتكون étape 2. c'est clair. عفوا. à quoi sert l'introduction d'une science de cours magistral غتكون annoncé de آية الأولى. ولكن راه كنعاود وكنأكد راه من هاد لا ميثود انا باش دوزت راه غتغير نتوما بلا ميثود الاسئله راه بحال ولكن لا ميثود ديال الاسئله كيتغيروا ماشي الاسئله كيتغيروا ولكن الترتيب ديال الاسئله كتغير. هنا فسميتو la définition finalement le cours est un graphique divisé selon le nombre. est un graphique divisé selon هذا كومبيت diffuse est un camembert est un graphique diffuse. Le courbe est un graphique utilisé pour représenter le courbe de temps de données. الهيستوغرام صافي الهيستوغرام هي هذيك qui est un graphique utilisé de données. قال لك je vous rappelle en deux mots je vous rappelle en deux mots je vous rappelle en deux mots هذه rappel فيها كاع غنبيل ensemble باينه في لا كونكلوزيون. دو كوتي غتكون في ترانزيسيون. هذه اون فا ريبروندر غتكون في سميتو غتكون في انونس. فين هو الانونس؟ هو un polycopie de cours I اللي كسيدي un polycopie de cours est important pour se préparer aux examens. لا هذا un polycopie de cours إتان يعني هنا ماشي هنا يعني ديال الخوت كاين d'accord la présentation bibliographie est un peu est un document qui accompagne le cours magistral. Comment on voit que le rappel est terminé? B. On était resté là. La question 20. Je vais faire un fichier contenu la table matière. Survole le cœur. هذه هي كامل اللي كسيدي super leçon négligeable. هي هذيك غتكون فيها lire les cours. هذه négligeable غتكون فيها lire les cours le cours. انا راه lire les cours غير خاطئين. reprendre tous les parties هنا غتكون فيها
tous les parties importants et prendre tous les parties importants du cours. غتكون فيها faire des fichiers, faire un fichier continu. غتكون فيها survoler le cours, هي هادي cherche des informations supplémentaires. cherche غتكون فيها aller plus loin. هنا former un groupe de travail avec deux autres étudiants de votre classe. غتكون فيها avec deux autres classes. غتكون فيها réviser ces fichiers. هنا الخوت كامل تقولوا فين جبت هاد الاجوبه ولا يعني انا كنبحث يعني عندي لي كور عندي يعني هادشي كامل اجوبه كاملين راه ما غتجيبوهمش من الخيال راه كاين كامل في لي كور. دونك شويه ديال الخدمه راه غادي تجاوبوا كما قلت لكم. دابا غادي نديرو سويفونت سالينا الخوت. هاني صافي ساليت يعني ساليت الكويز ولله الحمد. يعني جبت كما كتشوفوا معايا الخوت. يعني ساليت لي كور يعني الكويز عفوا. يعني حصلت يعني هو الكويز ديال لي كور ماجسترا يعني صافي ساليت كامل دوك 3 المحاولات اللي عندي هي المحاوله الاولى والثانيه والثالثه كلهم ساليتهم. يعني كل هادو درتهم. هذيك قبيلات هذيك اللي وريتكم قبيلات ديال 6 نوفمبر وهذه فاش وصلت لوحده دونك راه صافي خصها يعني ولات 7 نوفمبر جودي. وهاني ولله الحمد حصلت على فوتر 20 على 20 هما دي نوت ديالي. ولكن الخوت عندي منكم انكم خصكم تركزوا ملي كتجاوبوا. خصكم تركزوا حيت الاسئله انا دابا دوزت 3 المحاولات عطاوني 3 ديال لي ميثود باش دوزت. الاسئله هما ولكن كيترتبوا في الترتيب ديالهم كيتغيروا. دونك خص التركيز والتركيز. الوقت راه غيكفيك. دابا غتشد هذا الفيديو هذا وغتنوطي كاع لي زونوت اللي فيه وغتخدم بهم الاجوبه كامل. الاجوبه ديال لي كيستيون راه هما لي كيستيون هما ولكن لا ميثود ديال الترتيب كتغير. دونك ما بقى لي دابا نقول لكم غير استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه ونشوفكم في الفيديو الجاي ان شاء الله.